okay؟ نسرين please حبيبتي انتبه على المحل، انا رايحة نص ساعة على البيت. موجود وما زال؟ موجودين. مش افضل لو بتحط ال ceinture؟ اذا ما حطيته شو بيصير؟ اضطر اعمل لك زبط. ايه لانه حضرتك مقصر بزبوطه. اهلين طنط روز. هون مريويل خلصوا. فوتي خسرينا شي طوشيطة، ما في حدا بالمحل. طيب شعراتك بدهم تزبيط، فوتي. يلا فوتي بدنا نجوزك. هلا فقتي. هون زبوطة، شو ليه عم تشديوا عن السيارات؟ ما هدول لا خطيبي. نعم؟ انا رح اجيب لك دركة، انا ما بدي هالشغلة. كيف بدك؟ ما انا دركة، كيف بدك تجيبي لي دركة؟ ما قصرت فيه، هي بيستاهل. لا والله مهضوم، لك منه الهضامة، اذا هيدا مهضوم، نحن انت وين رح تجيبي الحجر؟ كيف شغلك؟ ماشي الحال؟ ان شاء الله مش مضايقة. لا كله تمام. Hi، اسمي جمال طرباي، عندي ولدين. Sorry حبيبتي، اقلب الاسم لانه مش قادرة اقري. Sorry. يلا. Bonsoir صبايا. اهلين. Bonsoir. وصلك على شي محل؟ لا ميرسي كلك ذوق. ايه با مام؟ منا هون. ما بعرف. يحيى عم تحشش عند الجيران. أهلاً، صباح الخير. Hi حياتي. كنت ناطر تليفونك. نسي ال porte-monnaie تبعك معي. ايوه حياتك صار لي ساعة ناطر. Bonjour mesdames. اهلا. مرحبا. انا بدك تضيقها؟ Oui, les pantalons, il faut les raccourcir. Bonjour. تفضلي. يا مسيو شان خليها تظهرني لبرا. الطيارة رح تقلع يا عمي، صرنا بالليل نحن. انا قلت لي انه فيها لك حياتي كلها انا واقفة على الزمور. بعد في جاتو؟ واحد عم كذب على حالي ومقتنعة انه رح يتركها. والحال زمط من الجاتو ما بيتاكل. Bonjour. جاية كرمال offre épilation soin complet. صباح الخير. صباح الورد. شو بدنا نعمل لهالطلة الحلوة؟ سخني لي السكر اعملي معروف.